السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم حنديرو مع بعض الوصفة تاع هاد موسكوتشو، une recette بزاف هايلة، ما يحبط لكمش كي يخرج من ال four، و même temps يجي بزاف خفيف ويجي مقطن، ما يجيش معجن وما يجيش معمر بالزيت. une recette بزاف هايلة، غير سيوها البنات، ما كومش رايحين تندموا. البنات اللي رايحين يشوفوني للمرة الاولى، ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باه يجيكم كل جديد، وما تنسوش ثاني تبارطاجوا la vidéo تاعي مع صحاباتكم. شوفوا يعني كيفاش جاني من الداخل، يعني يجي vraiment خفيف، on dirait une génoise. بلا ما نطول عليكم، نبداو بالمقادير وطريقه التحضير. في récipient ديروا ربع بياض بيض، يكونوا بدرجة حرارة الغرفة ويكونوا حجم متوسط. زيدوا عليهم رشة ملح bien sûr، وزيدوا معاهم قيس 5 مغارف كبار تاع سكر. انا السكر كاع في الموسكوتشو درت 7 مغارف، يعني 5 مغارف درتهم في البياض وزوج مغارف رايحة نديرهم في الصفار. ابقاو خدموا البياض تاعكم حتى يولي كيما الثلج، يعني يولي en neige. وبقاو خدموا البياض تاعكم قيس هكذاك 3 دقائق ولا باه يشد روحو. après ما تحبط لكمش يعني الكيكه تاعكم. كي تشوفوا البياض تاعكم ولا هكذا، خلاص c'est bon، حبسوا. من بعد تجيبوا الصفار تاعكم، يعني ربع صفار بيض، زيدوا عليه la vanille قيس مغرف صغير، انا ما كانش عندي بزاف. من بعد زيدوا زوج مغارف تاع السكر اللي بقاو من 7، ديروهم بشوية للصفار تاعكم وخلطوا حتى تتبدل la couleur تاع الصفار تاعكم تولي كلير. هنايا كي تولي la couleur تاع الصفار هكذا، زيدوا قيس ربع كاس تاع زيت، والكاس اللي عبرت به يرفد 250 مليلتر. المهم ديروا ربع كاس، ما تكثروش الزيت، وخدموا bien كلش. من بعد زيدوا بواطه تاع ياغورت، انا خدمت ب yaourt nature، حبيتو تخدموا باي ياغورت، يعني اي saveur حبيتو اخدموا، ماشي شرط تخدموا ب yaourt nature. وال yaourt تاعكم ثاني تنحوه من ال frigidaire à l'avance، وبقاو خدموا المكونات تاعكم très bien. من بعد زيدوا الكاس الاول تاع الفارينه مع paquet ونص تاع خمارة، والكاس اللي خدمت به toujours يرفد 250 مليلتر. انا كي درت الكاس تاع الفارينه حسيت la pâte تاعي مازالها جارية، donc واش درت؟ زدت قيس مغرف كبير برك يكون معمر bien بالفارينه ونخلط. من بعد دوكا نبدا نزيد البياض هذاك اللي طلعته للموسكوتشو تاعي، ونبقى نخدم كيما نخدمو la génoise، يعني اخدمو من التحت للفوق هكذاك باه ما يحبطش موسكوتشو تاعكم. يعني لازم يبقى كيما la génoise هكذاك باه يجيكم après كي يطيب خفيف بزاف. وكي تزيدوا البياض تاعكم ما تزيدوهش على ضربه، زيدوه بشوية وخلطوا بالعقل هكاك باه ما يحبطش معاكم الخليط تاعكم. ولازم يكون القوام تاع الكيك تاعكم كيما هكذا. وهنايا جبت le moule هذا كنت دهنته bien بالزيت ورشيت عليه bien الفارينه ونفرغ فيه الخليط تاعي. ال four تاعكم تكونوا سخنتوه à l'avance على 170 درجه. دخلوا الموسكوتشو تاعكم يطيب وما تحلوش عليه le four حتى يفوتوا هكذاك 25 دقيقة ولا. وهذا مكان. وثانيت قبل ما تدخلوه لل four اخبطوه هكذايا deux fois ولا ودخلوه.